أمرض أبداً يا دكتور براون الدب. لا يا بيبا، أنا لا أمرض. آكل تفاحة كل يوم. إلى اللقاء. وداعاً. إنه وقت العودة. أتى أهل الأطفال ليصطحبوهم. أمي، أبي، لدي سؤال. دكتور براون الدب أتى واهتم بنا. لقد أعطانا دواء مريعاً. سيدة جزال، هل غنيتِ أغنيتك؟ بالطبع يا بيبا. بولي ترتدي عقد الفل وكانت يا للهول، التقط كل الكبار السعال من بيدرو. دكتور براون الدب يتحدث. أنا بيبا بيج. كل الكبار مرضى الآن. لا تقلقي يا بيبا، أنا في الطريق. مرحبا جميعا. التقطتم عدو بيدرو صحيح؟ حسنا، قفوا في صف وافتحوا أفواهكم. إن طعمه مثل الجوارب القديمة. أشكرك جداً لاعتنائك بنا يا دكتور براون الدب. من الذي يقوم برعايتك عند مرضك؟ لا أحد يرعاني، أنا لا أمرض. يا للهول، دكتور براون الدب أصيب بالسعال. لا تقلقوا. وداعاً. وداعاً. مسكين دكتور براون الدب، إنه مريض ولا يوجد أحد يعتني به. واو، ما كل هذه الكتب؟ بيبا، التزم الصمت وأنت في المكتبة. لماذا؟ لأن الناس يأتون إلى هنا للقراءة والهدوء أيضاً. التالي من فضلك. آنسة أرنبة هي أمينة المكتبة. مرحباً مامي بيج، أتعيدين هذه الكتب؟ أجل أنسة أرنبة، لنبدأ. لماذا يصفر الحاسوب؟ يصفر ليتأكد أنكم لم تستعيروه منذ وقت طويل. ربما استعرته لوقت طويل فعلاً. لا تقلق دادي بيج، ليس بهذا السوء. أوه، يا للهول، لديك الكتاب منذ 10 سنوات. ما هذا يا أبي؟ عذراً آنسة أرنبة. لا بأس، الآن يمكنك استعارة آخر. آنسة أرنبة، هل يمكن أن نستعير أنا وجورج كتاباً؟ بالطبع، قسم الأطفال يوجد هنا. أوه، انظر، جنيات، زهور وفساتين جميلة. مرحباً بيبا. أوه، مرحباً بك يا داني. سأستعير كتاباً عن كرة القدم. مرحباً بيبا. مرحباً يا سوزي. لدي كتاب عن الممرضات. اختار جورج كتاباً عن الديناصورات. ديناصور. انظروا ماذا وجدت. معلومات أخرى في عالم الإسمنت. كتاب القرد الأحمر. ليس كتاب القرد الأحمر، إنه ممل جداً. ولكن هذه قصة أخرى تبدو أكثر مرحاً. بل ليست كذلك. يحكى أن كان هناك قرد أحمر. قد تحمم ونظف أسنانه وذهب للنوم. لا، إن حاسوب الشاحنة يتكلم. ذكي صحيح، يساعدك الحاسوب لمعرفة طريقك. لكن كيف يعلم أين نريد الذهاب؟ تقولين له. أوه، مرحباً سيدة حاسوب الشاحنة. مرحباً. نحن ذاهبون في عطلة، أيمكن تحديد الطريق؟ أكمل في الطريق مستقيماً. أشكرك على المساعدة. على الرحب، فلتستمتعوا. سنذهب في عطلة بشاحنة التخييم. خطر، خطر، الزيت ينفد. ما هو الزيت؟ الزيت يساعد المحرك ليعمل بسلاسة. وهل سينفد هذا الزيت؟ لا، هذه التحذيرات تعطيك بعض الوقت. لقد نفد الزيت. أوه، يا للهول. من حظي لدي علبة زيت إضافية. أحسنت
يا دادي بيج؟ ببساطة نقوم بسكب الزيت في فوهة المحرك. ما الخطب؟ لا يوجد شيء هنا، لقد اختفى المحرك. إنها الحمل الأم مع الحمل سوزي. مرحبا يا سوزي. مرحبا يا بيبا. لقد فقدنا محركنا الآن. فقدتم المحرك؟ أجل، لقد اختفى كلياً. أود أن أساعد، ولكني لا أعرف شيئاً عن المحركات. قد تكون هذه مزحة، لكن هذا يشبه المحرك. أجل، تحديد جيد. محرك شاحنة التخييم في الخلف. انتهيت. إن هذا الزيت كاف. شكراً على المساعدة. على الرحب، استمتعوا بوقتكم. أين سأضع حقيبة ديلفين؟ في غرفتي في أعلى المنزل يا أبي. وهذه الحقيبة لليلة واحدة؟ أوه نعم، لهذا أحضرت حقيبة صغيرة فقط. دلفين جاءت لتمارس التحدث بالعربية، لذا علينا مساعدتها جميعاً. حسناً يا أمي. أولاً علي التأسف، لا أتحدث العربية بشكل جيد. تتحدثينها بشكل معقول. أنت طيب للغاية مسيو بيج، لكن هل يمكنني السؤال بخصوص التحدث بالعربية؟ بالطبع، أنا خبير في التحدث. تفضلي بالسؤال. هل الأفعال الموجودة في العربية كلها أفعال ماضية أم أفعال أمر؟ في الواقع تأخر الوقت. أن نرتب سرير دلفين؟ أمي، أتنام دلفين في سريري بوسادة على كل جانب؟ فكرة جيدة. بيبا ودلفين ينامان على كل جانب من نفس السرير. يا أطفال، هيا إلى النوم. غداً يومكم مشغول. دلفين ستزور مجموعة لعبكم. واو. دوغمي بيان. دوغمي بيان، ليلة سعيدة بالفرنسية. لست ناعسة إطلاقاً. لنغني أغنية تجعلنا ننام. أجل. Frère Jack, frère Jack, dormez-vous, dormez-vous, sonnez les matines. أغنية دلفين الفرنسية الجميلة تسببت بنوم الجميع. Ding, ding, dong. كم من المرات أطفأت ناراً يا آنسة أرنبة؟ أبداً، لم أطفئ واحدة، لكن استعدي دائماً. إنه هاتف الحريق. فلتجيبيه يا بيبا، من المحتمل أنه والدك. حسناً. مرحباً، محطة الإطفاء. أهلاً بيبا. أوه يا أبي، هذا أنت. ألم تقل لك أمي إن هذا الهاتف خاص للحرائق فقط؟ هل تعطيني الآنسة أرنبة من فضلك؟ أبي يريد التحدث إليك. مرحباً يا دادي بيج، هذا الهاتف يستخدم فقط عند وجود حريق! حريق! يا للهول، حفل شواء دادي بيج يحترق. حريق! حريق! الأمهات إلى الإنقاذ! تمسكا! حريق! حريق! دين دونج دين دونج. سيارة آنسة أرنبة للإطفاء. ارجعوا للخلف يا آباء! الكلبة الأم، هيا افتحي المياه. أمرك مامي بيج. انطفأ الحريق. نشكرك لإنقاذنا. عفواً، نحن دائماً في الخدمة. خدمة إطفاء الحرائق للأمهات. والآن بعد أن بللت آنسة أرنبة حديقتنا، نستطيع جميعاً القفز في برك الطين. أحب سيارات الإطفاء، خاصة عندما تقوم بصنع براكوتين. تنين مخيف. بيبا، جورج، إلى النوم.
لكن جراندبا بيج لم يقم بإكمال القصة بعد يا أبي. سوف أنهيها. سأكون في الأسفل بسرعة. حسناً، هناك ولد، شجرة فاصولياء، قلعة، أميرة جميلة، فارس شجاع، طباخ، ساحر وتنين مخيف. وملك جائع للغاية. إذن تناول الجميع عشاء كبيرا وعاشوا بسعادة أبدية. النهاية. ثم أقاموا حفلة وجاء كل أصدقائهم. حسناً، يجب علي أن أحل هذا. دادي بيج. أوشكوا على النوم. شكراً، سوف أتولى الأمر. عليك إنهاء القصة يا أمي. حسناً، بسرعة، أخبريني ماذا حدث. كان يا مكان في قديم الزمان منذ زمن بعيد. مامي بيج ظلت هناك لمدة طويلة. يمكنني سماع شخيرهم. وأخيراً بيبا وجورج نائمان. وعاشوا جميعاً في سعادة أبدية. النهاية. بيبا؟ جورج؟ هش، إن أمي نائمة يا أبي. يبدو أن الأميرة بيبا هي الأفضل في قراءة القصص. هذا صحيح بالفعل. انظروا ماذا لدي. مثلجات. أوه، إنها ألواننا المفضلة. صحيح، الأخضر لي. البرتقالي